السلام عليكم. معكم أم حمزة. اليوم هعمل معاكم سندوتش سريع وخفيف وطعمه حلو جدا ومغذي، ينفع للفطار أو للعشاء أو لجوع آخر الليل. قيمته الغذائية عالية جدا، مناسب جدا لأيام الامتحانات. ويلا بينا نشوف المقادير. 4 حبات من خبز التوست، حبة واحدة من الفلفل الرومي، حبتين من السوسيس، بصل أخضر، اتنين بيض، جبنة موتزاريلا، زيت، ملح وفلفل أسمر. وهبدأ دلوقتي أقطع عندي الخضار والسوسيس. بعدين هخلط المكونات كلها مع بعض. في بولة هضيف البيض مع كل الخضار اللي قطعته، ولازم يكون متقطع مكعبات صغيرة. ممكن تستخدمي فلفل رومي أخضر، بس أنا هنا استخدمت فلفل رومي ألوان. أخدت من كل حبة فلفل رومي أخدت منها حتة صغيرة، وهنرش عليهم رشة ملح ورشة فلفل أسمر، وابدأ أخلط عندي كل المكونات مع بعض. وممكن برضو تضيفي أي نوع خضار انتي بتحبيه، ممكن تضيفي ذرة صفراء أو تضيفي فلفل حراق. وده شكل البيض والخضار بعد ما خلطته. دلوقتي هبدأ أجهز التوست. هفرغ التوست من جوه واعمله كده على شكل مربع بسكين تكون مشرشرة عشان تبقى سهلة معاكي في القطع. واحاول افصل القلب عن التوست، يعني هيبقى عامل زي اطار، وجوه هيكون مفرغ عشان هحط الحشوة فيها. ده اول فيديو من سلسلة السندوتشات اللي هنعملها مع بعض، اللي تنفع للمصايف او فطار او عشاء سريع. فاللي مش مشترك في القناة يشترك ويفعل زر الجرس عشان أول ما انزل بالفيديو يوصلكم إشعار بيه. في طاسة تكون على نار هادية أحط حوالي معلقة كبيرة من الزيت وادهن الطاسة بيها كويس. بعدين أنزل بالتوست اللي هو على شكل إطار واسيبه حوالي دقيقة لغاية ما يغير لونه من تحت. بعدين أبدأ أحط الحشوة اللي هي عبارة عن البيض والخضار، وحاول وزعها كويس. حاولي ما تكتريش في الحشوة. هحط عليها جبنة موتزاريلا مبشورة، ولو حابة ممكن تحطي جبنة شيدر برضو. هوزعها برضو كويس، وبعدين انزل عليها بغطاء التوست اللي احنا قطعناه. احاول اضغطها كويس بالمعلقة علشان تثبت معاكي لما تقلبيها. هسيبها على نار هادية لمدة دقيقتين تقريبا، ولازم النار تكون هادية عشان البيض ما يحترقش منك. وبعدين هقلبه على الوش التاني، وبرضه هياخد منك حوالي دقيقتين. هفضل اضغط عليها كده لغاية لما تاخد اللون، يعني هفضل اقلب التوست لغاية لما الاقي الناحيتين اخدوا نفس اللون. تقريبا هتاخد منك كل ناحية
3 دقايق. وده شكل التوست لما استوى، ودي شكل سندوتشات التوست لما خلصت. ساندويتش توست مقرمش، الجبنة فيه سايحة وبتدوب، طعم الخضار فيه مع السوسيس عامل ميكس رهيب. بصراحة وصفة تستاهل تتعمل، وصفة كده بسيطة وسريعة وطعمها حلو. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت، يا رب تكون عجبتكم. لأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل موجودة في صندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.